ذات مرة، في أرض بعيدة تقع بين التلال والغابات القديمة، كانت هناك حديقة مخفية لا مثيل لها. لم تكن هذه الحديقة موطنا للزهور النابضة بالحياة والأشجار الشامخة فحسب، لقد كان مكانا للسحر والغموض. وفي قلب الحديقة كانت هناك نافورة رائعة تتلألأ مياهها بوهج سحري. تقول الأسطورة أنا مني شرب من هذا هاليم بوعس حصل على أمنيت، ولكن فقط إذا كان قلبها نقيا ونواياه طيبة. في هذا العالم السحري تعيش فتاة صغيرة تدعى إيلارا. لقد اكتشفت الحديقة بلا صدفة بعد ظهر أحد الأيام المشمسة بينما كانت تتجول في الغابة منجذبة برائحة الزهور البرية الحلوة. اتبعت طريقا متعرجا حتى عثرت على النافورة، ومياهها تتلألأ في الضوء الخافت. بدافع الفضول والأمل اقتربت إيلارا من النافورة، غمست يدها في الماء البارد ووضعتها على شفتيها وأخذت رشفة. على الفور شعرت بموجة من الدفء والعجب تغمرها، وبينما كانت تجلس بجانب النافورة تتعجب من جمالها ظهرت أمامها جنية صغيرة لمتكن الجنية أكبر من اليعسوب بأجنحة رقيقة تتلألأ مثل للذهب المغزول. مرحبا أيتها للشابة، رددت الجنية، وكان صوتها رخيما مثل الريح بين أوراق للشجر. أنا ليرا، حارسة هذه الحديقة المسحورة، ما الذي أتى بك إلى هنا؟ نظرت إيلارا برهبة إلى الجنية، أجابت وعيناها تتلألأ بالإثارة. لقد عثرت على هذا المكان ولم أستطع مقاومة جاذبيته، إنه أكثر سحرا مما كانت أتخيله. ابتسمت ليرا عن علم، سحر هذه الحديقة لا حدود له عزيزتي إيلارا، لكنها تحتوي على أسرار لا يستطيع كشفها إلا أصحاب القلوب النقية. مع مرور كل يوم تعود إيلارا إلى الحديقة لتكوين علاقة مع ليرا والمخلوقات الغامضة الأخرى التي تسميها موطنا لها. كانت تعتني بالزهور وتغني مع الطيور وتتعلم أغاني الأشجار القديمة. في إحدى الأمسيات تحت ضوء البدر رفرفت ليرا بجانب إيليرا. الليلة يا إيليرا، الحديقة ترغب في أن تقدم لك هدية. أعلنت وعيناها تتلألأ بالإثرة. تخطي قلب إيليرا للفوز. هدية؟ أي نوع من الهدية؟ وأوضحت ليرا، لقد أظهرت اللطف والاحترام لهذا العالم السحري. الليلة يمكنك أن تتمنى أمنية على النافورة، وسيتم تحقيقها إذا كانت تتماشى مع روح الحديقة. غارقة في الامتنان فكرت إيلارا في رغبتها بعناية، وفكرت في قريتها حيث كانت المحاصيل تكافح من أجل النمو بسبب الطقس القاسي. وبابتسامة حازمة أعربت عن رغبتها، وقالت إيلارا بصوت مليء بالصدق: أتمنى أن يكون الحصاد وافرا لقريتي حتى لا يجوع أحد. وبينما ترددت أمنيتها في الحديقة لمعت مياه النافورة بشكل مشرق، وفجأة هبت نسيم لطيف في الهواء حاملا معه الوعد بالتغيير. وفي الأيام التي تلت ذلك عادت إيلارا إلى قريتها بأمل جديد، ومن دواعي سرورها أن الحقول بدأت تزدهر، مما أدى إلى إنتاج محاصيل وفيرة أكثر. من أي وقت مضى ابتهج القرويون وامتنانهم للمكافأة غير المتوقعة التي جاءت من رغبة إيلارا. طوال الفصول واصلت إيلارا زيارة الحديقة المسحورة ومشاركة قصص مغامراتها مع ليرا والكائنات السحرية. لم تنسى أبدا الدرس الذي تعلمته، وهو أن الأسحر لحق لا يكمن في سحر الحديقة في حسب، بل في طيبة ونقاء قلب المرأة. وهكذا انتشرت أسطورة الحديقة المسحورة والفتاة المسماة إيلارا في كل مكان، مما ألهم الآخرين.